السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير يا رب. النهاردة هنعمل وصفة جلاش صحي جدا. مش هنستخدم فيه اي نوع من انواع الدقيق، احنا هنستخدم فيه مكون صحي جدا، هو العدس الاصفر. اول حاجة احنا هنستخدم كوباية عدس اصفر عليها كوباية مية. هنغسل العدس كويس جدا وهنحط عليه كوباية المية وننقعه من بالليل لغاية تاني يوم الصبح وهنسيبه في التلاجة. وبعد كده هقولكوا هنعمل ايه. بصوا كده يا حبايبي، كوبايه العدس الاصفر اللي احنا كنا نقعينها من بالليل غسلناها كويس وحطينا عليها كوبايه ميه وسبناها في التلاجة. حجمها زاد، يعني بقت حوالي كوبايه وتلات ارباع. هنحط عليهم كوبايه ميه وهنضربهم كويس قوي في الخلاط، وبعدين هقول لكم هنعمل ايه. بصوا كده احنا بعد ما ضربناه كويس هنصفيه. هنحاول نصفيه كويس. بصوا كده يا بنات احنا صفيناه كويس قوي، وده مش هنرميه، ده بعد كده هقول لكم هنعمل بيه ايه. خليكم. بصوا بقى يا بنات، احنا حاطين حله فيها ميه بتغلي على النار. هنحط عليها طاسه، والخليط اللي احنا صفيناه هنبدا ان احنا ناخد منه بالفرشه ونعمل طبقه خفيفه جدا. بصوا كده يا بنات، هو بدأ هنا اهو. بصوا هو شايفينه رفيع ازاي. اول حاجه هطلعه واغطيه على طول بطبق تاني عشان ما ينشفش، وابدا في ان انا ادي مسحه زيت. معلش انا نسيت اقولها لكم اول مره، وهمسحها برضو بمنديل عشان ما يبقاش الزيت كتير، هي مسحه تبقى صغيره بس، لان هو زي ما انتم شايفين هو طبقه يعني رفيعه قوي فممكن تلزق مننا بسهوله. وبعد كده هبدا احط تاني واعمل تاني واحده. هو بياخد وقت شويه بس النتيجه بتاعته زي الجلاش بالظبط اللي احنا بنجيبه اللي معمول بالدقيق الابيض، بس طبعا فرق ان ده بالعدس الاصفر. يعني جلوتين فري، صحي، بينفع طبعا في الدايت وما بيعليش سكر الدم. ف يعني هو يستاهل التعب اللي هو يعني الواحد بياخد فيه وقت شويه، بس بصراحه يعني نتيجته حلوه جدا. بس هو احنا ايه، بنملأ اي فراغات ممكن تبقى فاضية، لان الخليط خفيف جدا واحنا عايزينه خفيف عشان نعمل طبقة جلاش تبقى رفيعة. ونستنى بس عليه لغاية ما يبدأ ان هو يسيب الجوانب بتاعة المقلاية، ونقوم شايلينه مرة واحدة ونغطيه. بصوا يا بنات، هو بدأ ينشف اهو، وهيبدأ ان هو يسيب الطروف. انا
انا لما بلاقيه بدأ ينشف ببدأ ان انا احرك بالسباتولا من الجناب عشان يبدأ ان هو يسيب المقلاية. بس بالراحة برضو قوي لان هو طبقة رفيعة جدا. ونستنى برضو عليه دقيقة كده. خلاص انا ببدأ اجيب الطرف وببدأ ارفعه، هو بيبدأ يطلع معايا اهو. هغطيه بسرعة وابدأ اقفل بعد. بصوا يا بنات انا اهو هبدأ اعمل تاني طبقة خفيفة. احنا بس نحاول نملأ اي فراغات، بس ما يبقاش طبقة تقيلة، بس لو في اي فراغات نحاول ان احنا نملاها ونستنى عليه لغاية ما نحس ان هو بدأ يسيب الطروف، ونقوم شايلينه ومغطينه على طول. انا هكملهم واوريهم لكم في الاخر. بصوا كده يا حبايبي، ده بعد ما خلص هو عمل حوالي 16 واحدة من الجلاش الرفيع جدا ده. حلو جدا في وصفات حلو وحادق، هعمل لكم بيه وصفات كتيرة ان شاء الله باذن الله. يا رب يعجبكم، ويا ريت لو عجبكم الفيديو تدونا لايك، وما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل زرار الجرس. واشوفكم وصفات كتيرة ان شاء الله وتكون صحية باذن الله. مع السلامة.